فقع قلبي منهم. والله العظيم رجعتيني على العصر الحجري انت بهال فقعوا صمتوا رحلوا طيروا فوتها. لا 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 لا. طرابلس مدينة تاريخية بتتميز بعاداتها وتقاليدها اللي بعده شعبها محافظ عليها لهلا، ومن أهم هيدي العادات اللهجة الطرابلسية اللي ما بتلاقوا مثلها بكل لبنان، فخلينا نشوف شو أبرز هالمصطلحات وشو بتعني طرابلس لأهلها. بس حدا بده يعيط لحدا بطرابلس بيقول له يا خال. لا بهيش ولا بناش، من بيت شاع لبيت راح. فقعوا، صمتوا، رحلوا، طيروا، شمطوا. فقعوا، ليخوا، ضبقوا. هن كتار ماني حافظهم بس بسمعهم يعني. جيبي هالخرقة، كنا عم نعيط لجيبي هالممسحة يعني. كلسون، نحن بنقول كيلوت، نحن بنقول كلسون. هالخد إيك بروتيل، هم بيقولوا قميص. قوموا نقعد. وين نروح نقعد؟ بشي قهوة. فهيم؟ لا. منين؟ هلا بيقولوا مثلا جيب لنا هالجوط بهالوا، بس انه بالاول كانوا جيب لنا هالطشب. مثلا بيطلع واحد بيقول وين كانت؟ بقول له والله طلعت بالصبح بكير ما في الدومري. ما في عندنا اشكال والوان. عاملين اليوم جدره وفتوش، تعال تغدى عندي. مشي لما ننزل من هون على الميناء على الاسكيلي. ايه لما عم تشتت الدنيا برا يعني مثل عاصفه، بيقولوا انه الدنيا برا قايمه وقاعده. طبقني على قلبي. شو قالينا؟ ايه كرتعت. معروفة بس يسألونا من نام نقوله طرابلس، بس انه احنا ما بنقولها هيك تريبولي، انه طرابلس. انه مش نمشكح انا وياك يعني، مش نتفتل نعمل اشياء هيك مهضومة. اول شيء طرابلس عاصمة الشمال اول شغلة، وطرابلس العاصمة الثانية للبنان، وطرابلس الفيحاء بعطر الزهر الليمون الحلو اللي احنا تعودنا عليه، وطرابلس هي ام الفقير، وطرابلس المستضعفة من الكبار. رئيس البلدية ما عم يقدر يظبط جورة، فمشان هيك طرابلس هي المشهورة. طرابلس كل شيء، مدينتنا اللي خلقنا فيها، مدينة أثرية، مدينة الحب والسلام والعطاء. ما جاء طرابلس ما راح محل، أنا بحبها يعني. طرابلس إذا هالكلمة بدي أحكيها من قلب مجروح بتدمع عيني. والله ما في أحلى من شعبه، طيب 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 طيب، مثل حبة الكوجة بس أعوج. مدينتي بحبها كتير، أنا من طرابلس طرابلسية. الحضارة، مدينة العلم والعلماء، مدينة السلم والسلام، بس وللأسف يعني زعماء أو سياسيين هيدي المدينة هن اللي أوصلوا هيدي الأحوال لهون. بس عندي رسالة بالأخص بدي وجهها للرئيس الصباط الكبير نجيب ميقاتي، بحب أقول لك أنت اللي وصلت مدينة طرابلس لهيدي الأحوال. عيب الشوم عليك، بدي أقول لك كمان تفهى عليك. لحتى وقت اللي بننزل على بيروت عرفونا طرابلسية، قولوا عنا مش كلجية، ربك عطونا قوة، قوتنا لبنانية. إسلام مسيحية، إسلام مسيحية، ما بدنا طائفية، هيدي السلطة الفاسدة جمعتنا بوحدة وطنية. حياتي ما فيني أنا بس أطلع برات البحصوص بحس في شيء انتزع مني، مثل أم البلد. اللي ما عنده طرابلس ما عنده شيء، الكرم والأخلاق والشرف. بعدين بيكفي اسمه طرابلس الفيحاء، يعني بتعطي كل شيء في رويح طيبة. حياة الدنيا حيوية، فيها هيك فيها روح يعني، بتشوف الناس كلها هون كيف بدي أقول لك يعني، بتطلع بالناس بتلاقي بعيون كل شخص هون موجود في قصة. مثل ما شفنا شعب طرابلسي شعب مهضوم وطيب ووفي لمدينته. وانتم مشاهدينا ما تنسوا تكتبوا لنا بالتعليقات شو بتعرفوا عن هالمصطلحات القديمة. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء. جميع الحقوق محفوظة لموقع طرابلس عاصمة الشمال. لا تنسوا الاشتراك والتفاعل معنا ليصلكم كل جديد.